Salam alaikum, معكم محمد إبراهيم. Alors في هذه الفيديو غادي تكون لا ديرنيير فيديو ديال لا سيري ديال إيكما سكريبت اللي غادي نشوفوا فيها سبريد اوبريتور. دونك الا كنتي اول مره تشوف لي فيديو ديالنا تابونا في لاشين ودعمونا بلايك. على بركه الله غادي نكسبلواتي هاد لا نوسيون ديال سبريد اوبريتور. دونك غادي نديرو ان اكزامبل وعاد ندير ديك الساعه سبريد اوبريتور باش نشوفوا l'avantage de l'utilisation de spread operator en JavaScript. Donc غادي يكونوا عندي مثلا جوج ديال لي تابلو. نبداو لو بروميي تابلو غادي يكون فيه لي نون ديال الرجال. دونك ندير man ونافيكتي لي نون. Alors il suffit ندير par exemple محمد. Le deuxième غادي ندير كمال. Le troisième, غادي ندير Brahim. Point virgule, on duplique la ligne. On dit woman. La liste ديال العيالات. Alors, ندير مثلا لطيفة. ندير هنايا نعيمة. ونديرو أمل. إما درناش السمية ديالها ما تقلقش. هنا إكزامبل. Alors, بغيت دابا ندير لا كونستركسيون ديال ان تابلو اللي فيه لا كونكاتيناسيون ديال هادي دو تابلو. Alors هادو تابلو مثلا نسميه all names. يعني بغيتو يكون بهذا الشكل. alors نحاول ندير كومونتير باش ما يتسبب ليناش مشكل. اي ابخي غادي ندير على هاد الشكل. بغيت ندير لا كونستركسيون نديرو لي فام دابور. دونك ناخد هاد لي نون اللي كاينين في وومن ونديروهم هنايا هما لو ديبي ديال لو تابلو ريزولتا فيرغول عاد ندير لي نون ديال الرجال على هاد الشكل. يعني يكون لو ريزولتا ديال ان تابلو في لا كونكاتيناسيون ديال لي دو تابلو. اوكي دونك باش نخرجوا بهذا الريزولتا في جافا سكريبت كاينه عندنا اون فونكسيون ولا اون ميثود كي سابيل كونكات يعني كونكاتيناسيون ديال سوا بليزيور اكستري من ان تابلو او لا دو تابلو ولا بليزيور تابلو اونتر. دونك كيفاش غادي ندير؟ اول حاجه غادي نكريي ان تابلو اللي غادي تكون فيه لو ريزولتا. الوغ ندير ليت نسميه مثلا all names وغادي انيسياليزي بان تابلو فيد مثلا هكذا point virgule. Alors باش ندير لا كونكاتيناسيون alors نستعمل هاد لو تابلو اللي غادي تكون فيه لو ريزولتا all names وغادي نافيكتي ليه all names اللي هو انيسياليزي افيك ان تابلو فيد وغادي نستعمل لا ميثود concat هي هادي. alors entre parenthèses وغادي ندير لو تابلو اللي بغيت. alors بغينا نبداو ب لي فام دونك غادي نستعمل woman لو تابلو woman voilà point virgule. مزيان بغيت encore une fois نكونكاتيني دابا لان هاد الريزولتا اللي كاينه دابا في all name شنو فيها لو تابلو اللي هو كان فيد ها هو all name ودرت ليه لا كونكاتيناسيون مع لو تابلو اللي هو woman. دابا بغيت نزيد فيه حتى من. alors في هاد لو كا غادي ندير all names دوت concat encore une fois وغادي ندير لي parenthèses وغادي نانجيكتي ولا نكونكاتيني مع لو تابلو مان. دونك مان بهذا الشكل بوين فيرغول وغادي ندير دابا لا كونسول دوت لوغ ونشوفوا لو ريزولتا. لو ريزولتا فين كاينه في all names بوين فيرغول enregistré وغادي نيكزيكوتي دابا لو كونتوني ديال لو فيشي فيا نود جي اس انتر. لاحظوا معايا لطيفه نيم امال. alors هنا لو بروبليم هو انني ما افيكتيتش لو ريزولتا ديال لا كونكاتيناسيون all name. فوالا enregistré encore une fois غادي تلاحظوا بان كاين لا ليست الاولى ولا لو تابلو الاول بلس لو تابلو الثاني. بون كاين طريقه واحده اخرى باش نوبتيميزيو هاد لو كود انني ندير لا كونكاتيناسيون ديال هاد لو تابلو ومع هاد لو تابلو لان كونكات تترتورني ان تابلو وبالتالي هنايا تيمكن لي نابليكي عليها ايفيكتيفمون الكونكات لان لو روتور ديال كونكات غيكون ان تابلو وبالتالي يمكن لي نابليكي ان اوتر كونكات. alors هكذا تنكونكاتيني لي دو تنكونكاتيني all name مع woman ولو ريزولتا تنكونكاتينيها مع من ومن بعد يمكن لي نافيشي لو ريزولتا على هذا الشكل. غادي نشوفوا واش غيعطيني لو ميم ريزولتا او لا. لاحظوا معايا لو ميم ريزولتا. لو بروبليم فين كاين؟ لو بروبليم بغيت مثلا نزيد هنايا منين غادي نكونكاتيني لي نون ديال لي فام بغيت ندير
un autre élément هنايا, un autre nom, مثلا virgule. Alors ندير single quotes, مثلا يوسف. بغيت ندير يوسف, ولكن هاد يوسف راه ما عنديش في هاد لي طابلو, بغيت نزيدو بوحدو. alors في هاد لوكا شنو خاصنا نديرو؟ خاصني بوشي من بعد ما نكونكاتيني woman مع all names. وميمكنليش ندير بوش هنا لانه بوش نو روتون با ان تابلو, يعني خاصني نرجع الكتابه اللي كانت في الاول. غادي ندير all names وغادي نافيكتيها ل all names. دونك ندير هنايا equal all names, لان all names فيها دابا لا ليست ديال لي women. ومن بعد غادي ندير من, ولكن قبل من هادشي يعني ما بين woman و من بغيت نانجيكتي يوسف فين؟ في هاد لا ليست, وهاد لا ليست هي all names. دونك ندير all names وغادي نستعمل لا ميثود push اللي شفنا في الدرس ديال البارح. راه غنديرو هنايا push entre parenthèses شنو بغيت نانجيكتي يوسف. فوالا بوان فيرغول enregistré. هكذا كونكاتينيت الومن مع all names و افيكتيتها ل all names, يعني دابا هادي راه فيها لا ليست ديال لي وومن. دونك ابخي هاديك لا ليست ديال وومن غادي اجوتي فيها يوسف, اي ابخي عاد اجوتي لو كونتوني ديال من. متفقين؟ غادي نشوفو دابا الريزولتس. لوحدو معايا, كاينه عندنا اون ايرور فين. alors n هنايا ماجيسكول enregistré encore une fois, وحتى هنايا درنا ان مينيسكول. الوغ خاصكم تعرفوا بان جافا سكريبت راه سونسيبل à la case. enregistré فوالا. دونك لطيفه, نعيمه, امل, يوسف, عاد, محمد, كمال, ابراهيم. درت نفس الريزولتا اللي كنت باغي نوصل ليها, ولكن هكذا ثقيل هادشي هذا, ما يمكنش. دابا شوفوا عندي لا لين الاولى وعندي لا لين الثانيه والثالثه والرابعه, يمكن لي نحول هاد الربعه ديال لي لين ان سول لين à condition اننا نستعملو spread operator. كي تكتب هاد spread operator اللي بغيتو تقلبوا عليها, ها هي غنكتبها لكم spread operator. متفقين؟ دونك شوفوا كي غادي ندير. انا غادي نحاول نخلي هادشي اللي كنت داير, ندير لي كومونتير. الوغ كونترول سلاش, وغادي ندير ليكيفالونس ديالها بالسبريد اوبريتور. الوغ يسوفي هنايا نجي ونكري افيكتيفمون, ندير هكذا باش يبان لكم مزيان. نكري هنايا ان تابلو. الوغ ليت نفس لو نون ديال قبيله اللي هو all names. وشوفوا واش غادي ندير هنايا في لا كرياسيون. غادي ندير لا كونستركسيون ديال لا ستركتور اللي بغيت. الوغ يسوفي ندير هنايا لي كروشي و بوين فيرغول. الوغ باش ناخد هاد لي زيليمون هادو, كنا بدينا بالومن من الاول, باش ناخد غير هاد لي زانفورماسيون اللي كاينين لداخل بلا ما ناخد هاد لي كروشي. الوغ باش ناخد هاد لي زانفورماسيون يسوفي انني نستعمل سبريد اوبريتور, سيتادير خاصني ندير 3 بوين et le nom ديال لو تابلو. لو نون دو تابلو هو woman. الوغ هكذا ملي تندير 3 بوين هنايا في لو ديبي, سيتادير تنقول لي بغيت ناخد غير هاد الكونتوني ديال لو تابلو. لو كونتوني ديال لو تابلو بهاد الشكل هذا كيما دابا سيليكسيونيتو. اي ابخي غادي نانجيكتي لو نون ديال يوسف. دونك على هاد الشكل ناخد هاد الطريقه هادي, كونترول في, et après غادي انجيكتي لو كونتوني ديال لو تابلو man. alors باش ناخد هاد لا سيليكسيون او لو كونتوني ديال لو تابلو, il suffit نديرو لا ميم شوز 3 بوين et le nom ديال لو تابلو man. هكذا سي ليكيفالونس ديال الكتابه اللي كتبتنا قبيله. تنكونكاتيني woman مع all names, من بعد تنبوشي يوسف, ومن بعد تنكونكاتيني لو ريزولتا مع لو تابلو man. هادي سي لا ميم écriture ديال هادي اللي تنسميوها separate operator, يعني تناخد لو كونتوني ديال لو تابلو. دونك دابا نمشي نشوف لو ريزولتا. كونترول اس, result, look, le même résultat.
لطيفة ناعمة أمال يوسف محمد كمال إبراهيم. نتمنى تكون استفدتوا من هذا الفيديو. إذا عجبتكم الفيديو وبانت لكم مهمة وانتريسونت بارطاجيوها مع لي زامي ديالكم. كنتي باقي ما تابوناش تابونا في لاشين باش يوصلك ان شاء الله الجديد، وغادي نشوفوا بلان دو شوز ان شاء الله في لي فيديو اللي غادي نحطو في سور يوتيوب. ولا كنتي باغي تكون لي ميور دي ديفلوبور نيزيتي با انك تشوف لي فورماسيون اللي عندنا في البرايت كودين او في لا بلاتفورم اون لين اللي هي brightcoding.teachable.com، وغادي تلقاو لي ليان في لا بارتي ديسكريبسيون. كان معكم محمد إبراهيم، السلام عليكم.